تذهب للخريطة وتحديداً في إفريقيا، تصل للسودان وتنزل للأسفل أكثر لتصل لتلك البقعة التي تسمى أوغندا. شعبها مدمن على شرب الكحول، تصدر البن لكل أنحاء العالم، وتعتبر ثاني أكبر منتج للموز في الكوكب. أرض خصبة وأيدي عاملة كثيرة، دولة سياحية رغم أنها ليست ساحلية، عاشت تحت حكم ديكتاتوري وضعها في مصاف الدول المعدومة، خرجت من رماد الحرب لتعود للحياة، تملك لغة إنجليزية تختلف عن كل دول العالم، وتضم مناطق من الأروع في العالم. أوغندا، لؤلؤة إفريقيا. مثلها مثل الكثير من الدول الإفريقية، عاشت أوغندا تحت الاستعمار لسنوات، وخضعت لكل أنواع الظلم والتضييق، حيث كان رزقها للمستعمر وشقاء سكانها للغريب. مع أواخر القرن التاسع عشر الميلادي دخلت بريطانيا لأوغندا لتعلنها محمية خاصة بها، وفي ذات الفترة استخدمت أكثر من 30,000 عامل أتت بهم من الهند البريطانية، وذلك ضمن عقود عمل لبناء سكة حديدية في أوغندا. وعاش هؤلاء الهنود ظروفاً صعبة إلى جانب السكان، حيث توفي البعض منهم بسبب العمل الشاق. وفي نهاية الأمر عاد أغلبهم لأوطانهم هرباً من الوضع المأساوي، فيما بقي أكثر من 6,000 شخص في شرق إفريقيا وحصلوا على الفرصة الذهبية، حيث بات أغلبهم تجاراً. استمرت أوغندا كونها محمية لسنوات طويلة رغم اجتياح حركات الاستقلال لإفريقيا. فعقب الحرب العالمية الثانية بدأت تتعالى الأصوات المطالبة بالاستقلال لتمنحها بريطانيا الحكم الذاتي، وحينها باتت على بعد خطوة من الاستقلال. في دوامة الفوضى. رغم حصولها على الاستقلال عام 1962، إلا أن الفوضى اجتاحت البلاد سريعاً، خصوصاً في ظل التنافس السياسي الكبير فيها. فعقب عام من الاستقلال انتخب ملك أوغندا إدوارد فريدريك رئيساً للبلاد، وبدأت الظروف تتحسن تدريجياً، لكن في الحقيقة بقيت البلاد تخضع للتاج الملكي البريطاني، الأمر الذي لم يعجب الكثير من السياسيين هناك، ليطاح بحكم إدوارد عام 1966، وذلك على يد رئيس مجلس الشعب أبولو أوبوبوتي. وبعدها بعام تم إعلان النظام الجمهوري في البلاد، وعلى ذات المنوال استمر التوتر والصراع حتى أطيح بحكم أبولو عام 1971. لكن تلك المرة كان الوضع مختلفاً، فقد دخلت البلاد فعلياً في حقبة ديكتاتورية كانت على يد عيدي أمين دادا، وهو العسكري الذي جمع حوله العديد من الضباط ليصل عبرهم لمنصب الرئيس. اتسم حكم أمين بالدموية والعنف، حيث تم انتهاك حقوق الإنسان بشكل كبير، كما شهدت فترة حكمه حالة مرعبة من القمع السياسي يضاف لها التمييز العنصري بشكل كبير. كما كان المسؤول عن طرد الآسيويين من أوغندا، وهم ذاتهم الذين عاشوا فيها لعشرات السنوات، وذلك منذ وصولهم لتدشين السكة الحديدية، حيث طردهم أمين جميعاً ودعا الشعب للهجوم عليهم، وذلك كله كي يستولي على أموالهم وممتلكاتهم. كما انتشرت الإعدامات غير القانونية في البلاد بشكل كبير، وتشير التقديرات إلى مقتل أكثر من 100,000 مواطن خلال فترة حكمه. ففي العام 1974 اندلعت انتفاضة شعبية في البلاد أخمدها عيدي أمين بالحديد والنار، وراحت ضحيتها عشرات الآلاف من المدنيين، وأجبر مئات الآلاف غيرهم على الهرب من البلاد. ومع تفاقم مشاكله الداخلية ساءت علاقة عيدي أمين مع دول الجوار، حيث أثيرت مشاكل مع كينيا وتنزانيا ليعيش نظامه في عزلة شرق إفريقيا، ويبدأ العد التنازلي للإطاحة بحكمه. حروب الدم. في أكتوبر من العام 1978 توترت العلاقات بشكل أكبر مع تنزانيا، التي كانت تحتضن الهاربين من نظام عيدي أمين، وبسبب قبضته الحديدية والهالة الإعلامية الكبيرة التي أحاطت بعيدي، قرر الدخول في حرب ضد تنزانيا ليجتاح منطقة كاغيرا على الحدود، ثم أعلن ضمها لأوغندا.
الأمر الذي دفع القوات التنزانية للدخول في حرب ضده، والتي سرعان ما استعادت المنطقة واجتاحت الأراضي الأوغندية. تلقى حينها عيدي أمين الدعم من نظام معمر القذافي الليبي الذي دفع بآلاف الجنود والأسلحة لدعمه، ثم دعمته منظمة التحرير الفلسطينية بمئات الجنود. ورغم ذلك توالت انكسارات جيش عيدي أمين، ففي يناير من العام 1979 عقدت تنزانيا مؤتمراً للمعارضين الأوغنديين الذين اجتمعوا في تحالف واحد لقتال نظام عيدي أمين، واجتاحوا البلاد بقوة مع القوات التنزانية. وسريعاً انهار جيش عيدي أمين، وهرب الكثير منهم نحو جمهورية الكونغو، فيما فر أمين نحو السعودية خوفاً من المحاكمة، ووضع قومزي بنسيا رئيساً للبلاد. لكنه سرعان ما أطيح به على يد الجناح العسكري للجبهة الوطنية للتحرير، ثم عاد أوبوبوتي للرئاسة في العام التالي. إلا أن البلاد اشتعلت بشكل أكبر، حيث اندلعت الحرب الأهلية الأوغندية، والتي بدورها استمرت ل6 سنوات وحصدت مئات الآلاف من الضحايا، ولم تضع أوزارها حتى العام 1986، وذلك بانقلاب عسكري وضع من خلاله يوري موسينفي رئيسا للبلاد، واستمر بالحكم حتى يومنا هذا، حيث شغل المنصب في 6 انتخابات رئاسية. ورغم تسجيل الكثير من انتهاكات حقوق الإنسان وبعض الجدل حول طريقة حكمه، إلا أن البلاد عاشت خلال حكمه حالة من الهدوء والاستقرار، كما تعافى الاقتصاد الأوغندي قليلا بعد سنوات من الظلام. أوغندا اليوم. تعتبر أوغندا دولة غير ساحلية، حيث لا تطل على أي من البحار أو المحيطات، ورغم ذلك تلقب بلؤلؤة إفريقيا، وذلك بسبب ازدهار السياحة فيها بشكل كبير، حيث يزورها سنوياً أكثر من 1,000,000 سائح. فهي تضم 60 محمية طبيعية، منها 10 متنزهات وطنية حديثة، وبعضها تابعة لليونسكو كونها تاريخية. كما يوجد فيها بحيرة فيكتوريا، والتي تعد من أشهر وأكبر بحيرات العالم، حيث تتصل بنهر النيل لتشكل بحيرة طبيعية خلابة. ومن حيث السكان تضم أوغندا حوالي 42 مليون نسمة، ويعتبر شعبها من الأكثر شباباً في العالم، إذ أن نصف السكان دون سن 14. ورغم ذلك يعتبرها الكثيرون من الدول المدمنة على الكحول، حيث تعد أكبر دولة مستهلكة للكحول في إفريقيا، ويصل متوسط العمر فيها إلى 55 عاماً فقط. ومن حيث العمل يعتمد أكثر من 60% منهم على الزراعة، فيما دخل البعض منهم في مجال الصناعة مؤخراً. ويعود سبب عمل الكثيرين بالزراعة للتربة الخصبة وتوافر المياه الطبيعية فيها بكثرة، حيث تصدر أوغندا بشكل كبير البصل والأرز والفول. كما تعتبر ثاني أكبر منتج للموز في العالم، وسبع أكبر بلد منتج للبطاطا الحلوة، وبذلك تشكل الزراعة ركناً أساسياً في الاقتصاد. أما عن التركيبة الدينية للبلاد فهي تضم 66% من المسيحيين، ويوجد 20% مسلمون و4% من ديانات أخرى. ومنذ نهاية الحرب الأهلية والصراعات لم تشهد البلاد أي صراعات دينية أو طائفية. كما تتميز أوغندا بلغة غريبة تسمى باللغة الإنجليزية الأوغندية، وهي بالواقع إنجليزية لكنها بلهجة خاصة بالأوغنديين. يضاف لذلك كله أن أوغندا تعتبر من الدول الغنية بالموارد الطبيعية، حيث تمتلك احتياطات مؤكدة من النفط الخام تبلغ 6.5 مليار برميل، بالإضافة لثروة كبيرة من النحاس والقصدير. كما تعتبر من أكبر الدول المصدرة للخشب حول العالم. ورغم كل التغيير والتطور والثروة الطبيعية الكبيرة، لا يزال الشعب الأوغندي من أفقر الشعوب في شرق إفريقيا، مع وعود حكومية مستمرة بتحسين الدخل وزيادة مشاريع العمل والإسكان في البلاد. فهل ستعيش لؤلؤة إفريقيا أخيراً في هناء، وذلك بفضل مواردها وطبيعتها الخلابة، أم أنها ستبقى ما هي عليه للأبد؟